Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تعين هذا اللي دهان لكم دهان دهاليركم ملع علم زر لكم سمعتنا سلام نأخذكم يخون زي مايكروفون ميديا مايكروفون ميديا حدش سوانكم كعامن قاعد احنا مساهم النالنا لا كل شعب من مستي نايزفيت 7 أكل وينكم كنت تقولوا سبسكرايب زي جوركم سبسكرايب كبروا لايكن شيرن غيركم نخصم وون بخبرنا قدامكم سمعتنا قمت نقول لكم زلنا بتاع ما قد هزغونا حبريتها ببداية يقويزوا زلوا بتاع مزح قسكاب تقرأي استمعنا أيو نقرأ كل شع وين نوالنا له زنورنا فتسمى له وصرح له ونقول زنورنا هذه حق مخبار التجمير له أب تقرأي بزرزر أفتزغط صل هنا بزرزر بيتشانا وخاتم كنا بولينا بتاع ما قداس زخونا كيزر رفزر له بزوح قبل كافة طبعا جاهزوا تعاطي قد مس أب تقرأي كوينهم تدلادي لهم مخ زي تقادلوا زقوروا وزنوروا هزون هزمناون ولد سواتن نخناسح بزح يقبر نيريو تقراي بسرخة حق وصاي نيرو نحس عرف كازو على لو نجر ينيرو بفلاي جن بسراوي تقراي أكلون هزبون عدن يلو زهابة زقبر قلدي بتعمي زل على مقصعات هو اللو نابلنا نابلنا نرنا هزدنا تجمير اللي سمعتي بتعم تجمير اللي بتعمي ده الزبل بسفيه مسي هنقرأكم بيه توانا لما هذه حزلكم مسي إذا جن أنت أي مسلكم أبي حمد ذل عالج إنك يزنيه زحزو زجبطو يسين زنيه زحزو زجبطو أنت هاي كم زجبر أي فلتن بتعمي كابت تصبيون العلي مستقراي اندحر تواقيو مستقراي أب تقراي يغرنا قرتي اندحر تجميرا خوحن تيلا ناي عبي أحمد سلطان ناي عبي أحمد عبدي سابا منبار بتعم أبز حصر أوان كم السنة بت عبي أحمد تردي والله تعيز بالزلخو كم تريو زلهم حد شرحي عمل له لما عنتي قنوات حدا يلموا بناي تقرأي قطعة ربنا إثيوبيا دخلنا بلا ياويو قنوات حدا كل تشحن 10 شمنتن عام تمرتي يلموا له لو ما أخي باقي رمنيرم مستم بنا تحت تقرأي زنو مستم تعذيبهم هذين ايتم زمارخوهم تلا أخت خوينهم زنو ناي تقرأي سراويت زنورن لو متأكبهم نير مساتهم زوسنوش شو عته زاكل ياو عبي أحمد وسين وز تحلالفو ناي تقرأي هزبي انتاين تقبرنا إذا حشنا هزب تقرأي كو عين غولونينا هزب تقرأي وسينو اللو هزب تقرأي بزمروس أي تحدادر إلى اللو دك أي وصود الدلخم ونقر النهيو زدلخم وو تحنخ إلا نقر كاو كله زل على هيوت دك ناون ندحرين بلن نوغل عنو نايم زوص حكو نحنا ون كنا ناينا حانت قرأي سي نمبركو هزو أنا ون عديك واقع كواش حيخ إلي يزبل هزب زلوا تقرأي سلزغونت انتاي مقباري زحشنا تتجميرو ناي مودعتا مالتيو أب إثيوبيا ناي مودعتا طورنت ببلصقنا أب إثيوبيا زلو بهر سباتن زقبر وق ناي مجرشا خون يمزلو زلو نمنتاي كابزي أختر رفيخ إلن هذا خمتو ناي قدم هذا انت مسنت العبي احمد يكون سمعتي في الدقاف زبهال يبلون كل صفت في وي عخنت فيلو ابدي سبا انتي كم زنبره تفلط لكم اب تግራይ نعسران شو عتن عمت تግራይ بتعم تزرف الله توسد الله خمس غير حفت بملؤنا او خيدو ان مقله خيدو يو مقله بي اقحتنا اي ما اخل عدي نتحت تسمت يا زلا نابولو ليتن قطرنا تزارو خمس لهم يزارو والله ينتبلنا قد يبلكم من ياو نساتهم يزاروا تهزب بتكبر ديري إلا إن المعزل لنا ما أخل عبد يقلم لنا ولو تهزب جن نايمان إن أمانهم صنيحو تمام ما أخل عبد ذنورو عاب تجراي حما نجرت بس يحيين تتوهيلو تجارو وي هافتمات وي سلطان زنور تجارو وي تتحزم يوم وي تقتيلم يوم وي كمزي يوم تتفعله نمسك على دواي هون نابلو كل نجر حريقهم ولا سختو أوزي سمكتو إنجران تيوسع كمشن تليفون ينزويا نيرنا مسكلة داوي هذا جن عبي أحمد تبهال تقول السب عايز عينه خين رينا ولو هذا سبيري أنا إثيوبيا تلفزيون نا إثيوبيا ميدياتات من سبيري أنيو قروا بالتعدي كل يوم حجزهم من يوم زولم عاوزين نهال لو خندهم سمعتي بدم بس تخاخلنا
شوعة شمونت عدي مسين نمنت أخم تبلو نابلو بزحت من ينزل عدي زيني ولنا نيرميم 14 عدي ينيرن أفتنا يتقرأ وقن هاللوه بزرزر كنا مسألكم هنا انتاي من أين عدي انتاي كم زجبرت بزرزر كنا مسألكم هنا كل أنت نقولوا بالتعدي بعلو بلسان عبي أحمد حق زنان ينتبلت اللي خنا سمعكم هنا أفتزغط الفيديو يزولكم زلخو جنز كل حاجة هذي يبلونيو زي حجوزه سبيل لن تعمج أني أول سلزلة لما عنت توصل وخنا لا كجبرة بتجري توصين زلة نايمان ديو شرحيو زي يا بعلتهم شرحي لنا يلنا حد الشرحيو سلز فرح سلز عاديو نات أكيبم هذا فيدرال منجست انت عم زولو زلو يمثلكم فيدرال منجست حزب تجري كم أكل حزب إثيوبيا متن دهننتو نمحلاو سلامو نمرغغاص ካብ ዘለዎ ኣጸጋሚ ኹነት ንምውጻእ ዘለዎ ፖለቲካዊ ቁርጠኝነት ከገልጽ እዩ ከር ኣለዎ ክነገር ኣለዎ ናይ ትግራይ ህዝቢ ናይ ትግራይ ህዝቢ ዚያ ወዮ ኣብ ኬንዳ ን5 ዓመትን 6 ዓመት ኬንዳ ዝተቀዳደደ ኣዛብ እናወስዎም ደቆም ዝነብሩ ዘለውሲ አብይ አሕመድ መጽዩ ከም ህዝበይ ከም ኢትዮጵያዊ ስለዝኾንኩም ኣነ ናታትኩም ድሕንነትን ናታትኩም ጥዕናን ኩሉ ነገር ክሕል እየ ኢሉ ተዛሪውስ አብይ አሕመድ ያ ክስማዕ ወይ ከዓ መናይ አብይ አሕመድ ተተለኹ በዓል በአካል ክመጽ እዩ ማለት ዘይክኸውን ይኽእል እነሆ ኾራኹር እነሆ ባንዳታት እነሆ ናይና ቋንቋ እናተዛረቡ ብትግርኛ እናተዛረቡ ናይ አብይ አሕመድ ዚያ ኢልኩም ተዛረቡ ኢሉ ዘዛረቦም እንሄው ስለዚ ከምኡ ክንገብር ኢና ይብለለው ቀዳማይ ይበለለይ ህዝቢ ደህንነቱ ከረጋገጽ ዘለዎ ሽግር ኩሉ ከም ዝፈትሕ በቁርጠኝነት ተልዒሉ እዩ በቁርጠኝነት ብዕሊ ክግለጽ ኣለዎ ተገሊጽ ክግለጽ እዩ ይብለለው ሓደ በለለይ እዚ ህዝቢ خلای ከዓመ እዚ ህዝቢ ብሰንኪ ህዝቢ ተገይሩ ዝንሄ ለውጢ እዮም ዝርዎ ዘለው ዝግበር ናብ ውግእ ንዘይምእታው ናብ ግጭት ንዘይምእታው ብሰላም ኩሉ ነገር ንምፍታሕ ዝኾነ ይኹን ናብ ግጭት ዘምርሕ ተጻብኦታት ንምውጋድ ዘተ ዝለዓለ ቦታ ክወሃቦ ክዛተ እየ ይብለሎ ዘት يقطع قور اللي عاد جزء أورند بزراب انتهى النوال النير مسمى يزاتن الناس أركان نجيتها جو مفرمة وزفرم اللي يوزي النوال ودو واحد زبال كعمي فلتن صار زي النوال النير سي هذا انتهى بلله تسابوت هاد نمو قاد زي لعلى بوتا هو هاولو لعلى بوتا هبنا كان صار حلينا هاي بلله خال أي سمعتي سالساي تعباي شرح وزي يازني حنتي تسالسي تهز خنقركم يه لو قالوا النت هاجرن دحننتن دوباتن ناي محلاو قداماي حلافنت ناي منجست فيدرال بمخانو زياب ازازع عبيت شرحيه سمعوها بدنب غيركم سمعتي اسمروا الله عامه حاده كلته ثلاثه لكم هايلايتر ون غيركم اسمروا له تعيز بلزلو لو قالوا النت هاجرن دحننتن دوباتن محلاو قداماي حلافنت ناي منجست فيدرال بمخانو دوبات ኢትዮጵያ بمكلاخلي سراويت هاجر طرح خحلو زخونه አካል ናይ ወጻኢ ሓይሊ ኣብ ውሽጢ መሬት ኢትዮጵያ ክህሉ ከም ዘይብሉ ምግባር ይብለሎ ሰምዕዎ እንግዲህ ታይ ዝብል ዘለ ህዚ ታይ ይብለሎ ብደንብ ጌርኩም እስቲ صحافو ኩልኩም صحافو ሰማዕተይ እወ ህዚ ዝብሎ ዘሎ ትግራይ ሓሊፉ دوب إيرتران دوب تجراين أنا يزحلو سراويت كمتو قد ما هز زنبرة قد متوجه زنبرة سراويت أب تجراي زنبر زنبرة ناي فدرال سراويت ستتيلو نخاط تخفق قد اللو إيز بلنا دلو أم قير كاخذ الربيع قد يبلون لا على ونت إثيوبيا أنا مخبار تجراي ونا إثيوبيا أكل سلزخونت ناي فدرال سراويت دوبات ኢትዮጵያ ክሕል ኣለዎ ማንንም ናይ ወጻእተኛ ዝኾነ መሬት ኢትዮጵያ ክሕዝ ክፍቀደሉ ከም ዘይብሉ ክንገበር ኢና ይብሉና ኣለው ሰማዕተይ ክንቀጽል ሰማዕተይ ኩሉ ዝበልዎ ትኽክል እዩ ኢለ ሓንቲ ትዋላ ይብለይን ዝብልዎ ዘለው እየ ዝነገርኩም ዘለኹ ብዝርዝር ስለ ዘቐመጥዎን እየ ዝነገረኩም ዘለኹ
هذا خعمة مبر إن تجري حاسيبهم حنت نجر كم زي جبرو كتفلت لكم حيل يهبوا مبر حيل انت رخيبهم حزب تجري إنهم متفقيهم كم زي اللي خنا تفعل لنا كم تازمني حادث زي كاري خنا تفعل لنا زياتهم نايدك سبب يكونن كابسيت أمس جدود يوم نابلو زارونا صوعنا زنوره تفونا زتل عليهم عبي أحمد حزب يلي يفلت إن حزب تجري حوحة انت بنتبل انت له سراويت انت بلتله جونتا انت بلنتله حزب تجري يزو حزب تجري يخون بزوله منياتهم حزب تجري ود بحوحة كاب حزب تجري من مستفعل النجار يل حزب تجري تقادل وتعدرات يكون نعدم نهزوهم نقول يمز كواش عزلو أتانا تقصل كعام زاها تقصل شرح عام سمعوا سمعتي إن حرقت خوينات زي ترف كوينو زخوانة من كسقاس نفرتي يخون سقمتي ننصوهان زي قاتات زي كونس نتوم سلام زرقو جبن زفتصمو أكلات راح فاليخا كخون كم زلوا سمعوهم قدي من يخاب من كفله سلام الزرق زلو منيو هزو زيزو الوزلون زيزو الوزلون نزارة بعيو خنزارة اللي يمز قبرنا زلوون نحنا قن كنفولت لنا انتاي كم زحاسو زلو انتاي كم زقبرو زلو نزارة اللي سلزلنا عين نقرو زلنا ني سلاماو هزبين اين تكفنينا يقول اللو انقدي زغل لي مسهيوتهم انها اللو كورون كوريت ان دحار اسيرهم نابتكزز انا دبريو نا بهيوتهم انها اللو ناقاصلو بدابدو بنجرا يحشنا ጨው ጌርና ሚጥሚጣ ጌርና ክንበልዖም እናበሉ ዝነበሩ በአንድ ጥይት ደፊኦም ናብ ማህበረ ደጎ እንተጽድፍዎም እንተለው ጥይተይ ተወዱ እናበሉ እናሰቃዩ ዝድብርይዎ ዝነበሩ ኣብ ቤተክርስቲያን ዘለውን ይመታል መስጊድ ውስጥ ያለውም ይመታል ከማን የትም ቦታ ያለውን ይመታል እናበሉ እናተዛረው ዝኹለ ህዝብና ዝጭፍጭፍዎ ዝነበሩ ሞይቶም ዝተቀበሩውን ተኾነ እዚኦም ጠባናጂኦም አውዚ ቀቢርኩም እንኹም እናበሉ ቤተክርስቲያን መሳጊዲ እናኣተው እናበርበሩ ብዙሕ ተርእይ ተሰምዑ ዘይፈልጥ ንሸውዓተን ሸሞንተ ኮይኖም ኣሕዋተና ኣደታትና ደቅና ዝደፈሩ መጽዮም ስያነ ትግራይ ከይትንከፍና ህዝቢ ትግራይ ክንገብር ኢና ይብለላ ዓብይ ኣሕመድ كنغسل سمعتي نغسل تفردي نهاتكم يو جن تاي كم زول زلوا نخسهم ويلة نغسل نقربنا هنا نعم ودعتنا نقربنا هنا مغنياتهم عابد كابد عبي أحمد زركب حنتي تنجرون يلن كابزم بانداتا تودي سافاز إنه خابزم تريوهم زلهم سئلهم بس عبي أحمد زنو نساتهم زمر حوم منهم زركب تقمي يلن ناقددو جن يزرفوا ولو نعدي سافاز نبر حزبنا هذي نقادو زنو يزرفوا ملو كندزي مليون أتي ولو ناي تجراي وج بناي تجارو هافتي إنجرنا عنا نستنساتهم ريهم خدني سل حدا سلستنت بين كارينا نزلوا كودلكم يجنك بامون تعيز جبرة تا بيراو كل لو منجست انت تعيش تلو دكتور دورس ين بريزيدنت هو انتلو ميجات سديدو ناي حيل عير إثيوبياس بدحري عام وديو من قد عير إثيوبيا ليخو تاي حاسيو نيرو اير مسياتنا እንደገና አይሎም ወقيعم كودق وايم تا መንገድ አየር ኢትዮጵያ ታነፋሪት አውሽጣ ዘነው ሁሉም ተጋሪየም ካልቁ ሲቪልያ ናይ ሲቪል አውሮፕላንያ ተወقيعተ ወዲቃኒሃ ስለዚህ ስም ትግራይ ከጥፈኡሉ ዝኽእል ከም እዩ ዘይፈተኖ ነገር የለን ህዝቡን መቀለና በጽሓ ሽረና በጽሓ እንታይ ዓረፋይ ምለሳ ኣለዋ زغل لي زقبة زلون شرحيو هتقفات لغون يسرحيو هزقن ناي عبي أحمد تنقل كله تفليتيو مس عبي أحمد الناصر حوون كله حليفهم زهبون نيو لتقراي مس عبي أحمد الناصر طب باندات هتهزز غودي كون كوزو لكم زلهو قالوا بزحات يقد تقارو خون يبلا من سلازي ازي زلو تشقر ناي عبي أحمد كأمان كم زيبولو إنا أن نقرأكم بقر نافتو زغصل كوسدكم سمعتي نافتو زغصل مبل حمشاي مثلا حمشاي بس إحنا لنا تمازابلتي بزيو على الحدر نام مربتهم بسلاماوين وحسن من قدي زملسوا اللخونتات من مشي تشاوي لله يراهم قدي تمازابلت سيا وحسن نوم تحليو
ናብ መረበቶም ንኽምለሱ ዓብዪ ኣሕመድ ክሰርሕ እዚ ቀዳማይ ሰብኣዊ መሰል ረብሓ ህዝብን ዘረጋግጽ እዩ ይብለሉ ስለዚ ተማዛበልትስ ውሕስንኦም ሓሊና ክንመልሶም ኢና ይብለሎ ኣቶ ዓብዪ ኣሕመድ ቀፂሉ መንግስቲ ፌደራል ኣብ ዳግመ ህንፀት ዝዓነወ መሰረተ ልምዓታት ዝለዓለ በጀት ክምድብን ኣይተሓዙለይ ወደድ ንዘራ ፈላድ እንታይ መስለኩም ዓብዪ ኣሕመድ ባዕልዕን እዩ ህዝቡን ኩሉ ነገር መንጢሉ ህዝብና ዝሰርሖ ለፊዑ ፅዒሩ ግዒሩ 3-4 ትውልዲ ዝተሓላለፈ ጀነሬሽን ዌልዝ ተፈጢሩ ዝነበረ ሃፍቲ ተፈጢሩ ዝነበረ ኣዕንዩ ካብ ባንክ ተለቂሕኩም ኢኹም ትዘጥፍኦ እንግዲህ ይረአኹም ፋብሪካ ሰሪሕኻስ ተለቂሕኻ እቲ ፋብሪካ ዕንየምዎ ብኣየረን ብሰራዊትን ኣውሪሮምዎ ዝሪፎምዎ ዕንየምዎስ ህዚ ናይቲ ዝተለቃሕካሉ ገንዘብን ወለዱን ክፈል እናባለ ዘጨንቆ ዘሎ ህዝብናስ ህዚ ንሱ መሊሰ ክሃንጾየ ይብለና ኣሎ መሊሰ ክሃንጾየ ዳግመ ህንፀት ያ ብትግራይ ክካየድ ናይ መጨረሻ ሻውዓይ እንታይ እዩ ዝኒሄ ሰማዕተይ ኣብ ትግራይ ዘሎ ትካላት ፋይናንስ ንጥፈታት ንግድን መጓዓዓዝያን ናብ ንቡር ኩነታት ክምለሱ ይረአኹም بدم غيركم اسمروا له حنت لتر زي بنزين زي سد سبعي هذه اب تግራይ ዘለው ትካላት ፋይናንስ ባንክታት او ዘል اب ትግራይ ዘለው አስያ ዘቀመጥ ካዮ ቅርሺ ንጽ ልቃሕ እኮ ይኮነን ካብ ባንክታት ጥይቅ ዘለው ንጽባሕ ኮነን እዩ እንትደልዩ እንተለኹ ተጠቀመሉ እዩ ኢልካኻ ገንዘብ ተቀምጥ አይኮነን እዩ ኣብ ገዛን ተቀምጠዮ ክጠፍአኒ ይኽእል አንጮኸት ወልዑት ይኽእል ክስረቕ ይኽእል ስለዚ ዝሐሸ ኣብ ባንክ እዩ ኣብ ባንክ እንድሕር ተቀምጠሉ ዘለኹ ሰዓት ከዓም ከይደ ከውፅኦየ ክጥቀመሉ ይኽሰርሐሉ ኢልካኻ ተቀምጥ ጥንቁቕ ሰብይ ገንዘብ ዝቁጥብ እንትቁጥብ እንተለኻ ዓመ ኣብ ባንክ ዘቀምጦ ግን ከ ትዝኸፈአንስ እዩ ኮይኑ ዝኒዮ እዚ እንታይ ዝብል ዘሎ ኣብ ትግራይ ዘለው ትካላት ፋይናንስ ንጥፈታት ንግዲ መጓዓዝያን ናብ ንቡር ኩነታት ክምለሱ ሰብ ሃፍቲ ድማ ኣብ ትኽልል ኢንቨስት ንኽገብሩ ሰብ ሃፍቲ ሲያ ኣብ ትግራይ ከይድኩም ኢንቨስት ግበሩ ሓደ ቱሪስት ናብ ትግራይ ንኸይኸይድ ዝኸልከለ ሰብ ትግራይ ትበሃል ጋዜጠኛ ኸይኸዳ ናይ ወፃኢ ዝኸልከለ ሰብ ህዝስ ኢንቨስተራት ኣብ ትግራይ ከይዶም ኢንቨስት ክገብሩ ባንክታት ዘድልየን ኩሉ ናይ ገንዘብን ናይ ካልእን ፋይናንስ ሓገዝ ክግበረለን እቲ ዓንዩ ዘለውን ክስራሕ ዓብዪ ኣሕመድ እያ ክሰርሕ እዚ እዮም ወሲኖም ዝነዎም እዚ ብመን ገይሩ የሕሊፍዎ ሎማዓንቲ ሰምዐተ ይመስለኩም በአብርሃም በላይ ከንመን እዩ ደጊ ሒዙ ኣኪቡ ውዒሉ ነቶም ኣዲስ ኣበባ ዘለው ሃፍታማት ነቶም ኣዲስ ኣበባ ዘለው ባንዳታት ምሁራትና ዝብሉ ስቁኢሎም ተቐለብቲ ናይ ዓብዪ ኣሕመድ ዝኾኑ ነቶም ኣዲስ ኣበባ ናብ ዓፋር ዝተፈላለየ ቦታ ዘለው ኣዘዝቲ ሰራዊትና ዝብሉ ኣብኡ ፎቋት ኣለና ንብረት ኣለና ኢሎም ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዝቕመጡ ዘለው ባንዳታት ንኣቶም ኣኪቡ ዘሕለፍዎ እዩ ሓደ ብሓደ ዘን 7 ነጥብታት እዚኣተን ኣብኡ ዝሓለፋ እየን እንግዲህ ትፍርዲ ናታትኩም እዩ ላይክ ሼር ግበርዎ ህዝብና ክሰምዖ ኣለዎ ሰብስክራይብ ዘይገበርኩም ከዓመ ሰብስክራይብ ግበሩ ካሊ ንሕና ንሓቶ ነገር የለን ሓግዙና ደግፉና ዝግበሩና ገለመለ ኣይንብልን ኢልና ይንፈልጥን ንቅድሚት እውን ኣይንብልን ታን ክእላ ኢና ንገብር ዘለና ንህዝብና ንምሕጋዝ ለይትን ቀትርን ንህዝቢ ይጠቅም እዩ ንብሎ ከምዚ እናመረፅና ናባኻትኩም ኢና ንቐርብ ዘለና ህዝቢ እውን በብደቂቁ ለውጥታት ክመፅእ እዩ ኣብ ዝቕፅል ሓደ ሰዓት እውን ቀጥታ ካብ ትግራይ ደዊልና ኩሉ ነገር ዘሎ ኩነታት ክንነግረኩም ኢና ኢሎምና ኣለው ቆፀሮ ሒዝና ኣለና ንሱ እውን ናባኻትኩም ክነምፀልኩም ኢና ተኸታተሉ ንኣተኹም ረአዩ ዳታ እንተኸቢርኩም ምንም እንታይ መቸም ክሓልፍ እዩ ንሱ እውን እየኹም ክሓልፍ እዩ ዓብዪ ኣሕመድ ኣብ ስልጣን ዝፀንሐላ ግዜ ብጣዕሚ እናሓፀረት እያ ዘላ ሰማዕተይ እዚ እናበልኩም በኣርከ ሰማዕተይ ንህዘውዚ ኣኽለን ንክሻዕ ዝቕፅል ግዜ ሰላም ደሓን ዋዕል ደሓን ሕደሩ ቻው